أنا إذا وافقت باش نقود الشعب الجزائري بعد هذه الانتخابات وفوضني الشعب الجزائري لأن أكون رئيسا للبلد، سأفتح ورشة أولى وهي جمع الجزائريين كطبقة سياسية، عفوا، جمع الجزائريين كطبقة سياسية اللي شاركوا في الانتخابات واللي ما شاركوش في الانتخابات وحتى المتفرجين وكل الشعب الجزائري، مفاتحة، مصالحة، حوار وطني شامل.